راهب بوذي الآن يقضي حياته زاهدا في صومعته، وهذا راهب آخر داخل صومعته تقي متفرغ للعبادة. ما يجمع بين الراهبين أكثر من التقى والزهد والتنسك والصلوات. سرقة المجوهرات والقتل والتصفية والاغتيالات أيضا جمعتهما يوما، لأنهما ببساطة أحد أهم أطراف حرب الماسة الزرقاء بين السعودية وتايلاند، والتي اندلعت على جبهات الاقتصاد والدبلوماسية وقتل فيها 18 شخصا، بينهم 4 دبلوماسيين سعوديين قضوا اغتيالا أثناء محاولة فك خيوط القضية التي ما زالت لغزا كبيرا منذ أقدم عامل النظافة التايلاندي كريانكري شامونغ على سرقة أكثر من 90 كيلوغراما من المجوهرات باهظة الأثمان من قصر الأمير السعودي فيصل بن فهد، بينها ماسة زرقاء من بين أكثر الماسات ندرة على ظهر الأرض. قبل أن تتطور الأحداث ليتورط بالقضية مسؤولون وشخصيات كبيرة، إضافة لقادة من حزب الله جربوا حظهم أيضا بسرقة المجوهرات، فارتكبوا في سبيلها جرائم ونفذوا اغتيالات جنبا لجنب مع عصابات وقيادات بشرطة تايلاند. لا تذهب بعيدا، فالقصة تسخر بتفاصيل حدثت حقا رغم أنها أشبه بالخيال. سرقة العصر. في الرياض بالسعودية عام 1989، في هذا القصر هنا كان يقف عامل النظافة التايلاندي كريانكري على بعد أمتار من غرفة الأمير السعودي فيصل بن فهد، النجل الأكبر للعاهل السعودي الراحل الملك فهد، حين وقع نظر العامل التايلاندي على مجوهرات لم ير لها مثيلا يوما، بينما كان الأمير فيصل يخبئها في خزانة غرفته الخاصة في القصر. قفزت شياطين الدنيا كلها في رأسه وأعمى لمعان المجوهرات عينيه. همس في سر نفسه: عقوبة السارق في السعودية قطع اليد، لكني لاعب قمار غارق بالديون، ولماذا لا أقامر بيدي مقابل ملايين الدولارات؟ المخاطرة كانت كبيرة، لكن كريانكري كان يحفظ القصر كراحة يده، وكان يعلم أن 3 من بين 4 خزنات تحوي المجوهرات غير مغلقة، وليس هناك فرصة أفضل من غياب الأمير وزوجته وأبنائه في إجازة لأشهر. وما هي إلا أيام حتى تقرب كريانكري من مسؤول الأمن بالقصر، فكان يقف خلف ظهره مفتعلا الأحاديث وهو يدخل الرمز السري فحفظه. ثم جاء اليوم الموعود ليختلق كريانكري سببا للمبيت بالقصر، ومع هبوط الليل انتظر العامل التايلاندي حتى غادر العاملون ليتسلل إلى غرفة نوم الأمير ويدخل الرمز السري لإبطال الإنذار، قبل أن يبدأ بالتقاط المجوهرات ويستخدم شريطا لاصقا ليربطها بجسده، ثم وضع كمية أخرى من المجوهرات في آلة التنظيف بما فيها أكياس المكنسة الكهربائية. أعاد كريانكري الكرة مرارا وتكرارا حتى أفرغ كل الخزائن، وفي النهاية سرق 90 كيلوغراما من المجوهرات تتضمن القلادات والخواتم والأساور المصنوعة من الأحجار الكريمة والذهب والزمرد وساعات مرصعة بالياقوت والألماس، إضافة لماسة زرقاء باهظة الثمن ونادرة تتجاوز قيمتها وحدها 20 مليون دولار. وخلال شهر قام العامل التايلاندي بنقل المجوهرات إلى تايلاند عبر إخفائها وسط حمولة كبيرة قام بإرسالها لبلده، قبل أن يحمل معه ما تبقى من المجوهرات ويعود أدراجه، حيث واجه تحديا آخر وهو كيف يمرر حمولته من الجمارك، لكنه كان يعلم أن المسؤولين في تايلاند لا يقاومون الرشوة، فوضع كريانكري مظروفا داخله نقود ومذكرة في حمولته تقول إنها تحوي مواد إباحية، لذلك يفضل عدم تعرضها للتفتيش. وبالفعل دخل إلى تايلاند وتوجه لقريته حاملا نفائس المجوهرات قبل أن يبدأ بيعها بأبخس الأثمان.
لكن خطة العامل التايلاندي لم تنجح طويلا، حين عاد الأمير فيصل بن فهد من إجازته ليكتشف سرقة مجوهراته. وبعد التحقيقات توصلت السلطات السعودية للسارق، وفي يناير من عام 1990 اعتقل في مسقط رأسه إقليم لامبانغ بعد إبلاغ الشرطة السعودية لنظيرتها التايلاندية بما حدث. كما تمت استعادة المجوهرات سواء التي باعها أو المحتفظ بها، إلا أن جريمة انتهت هنا لتبدأ أخرى أدت لحرب دبلوماسية وسقوط قتلى. جريمة تودي لأخرى. ما أن تسلمت الرياض المجوهرات المسروقة حتى تبين أن 80% من المجوهرات اختفى، والعديد من تلك التي عادت كانت زائفة، وعلى رأسها قطعة مجوهرات محددة هي التي تمحور حولها النزاع، وهي ماسة زرقاء وزنها 50 قيراطا بحجم البيضة، إذ إنه من بين كل 10,000 ماسة هناك واحدة فقط بهذا اللون المميز، وجاء هذا اللون من وجود عنصر البورون النادر داخلها. وما هي إلا أيام حتى انتشرت صورة لزوجة مسؤول تايلاندي وهي ترتدي قلادة تحوي مجوهرات مماثلة لتلك المفقودة. وبدلا من انتهاء القضية بحبس كريان كراي واسترداد المجوهرات، أخذت القضية منحا دمويا، وظهرت أكبر أزمة بين السعودية وتايلاند عندما قررت السعودية تكليف دبلوماسيها بالتحقيق بالأمر في تايلاند. ففي فبراير عام 1990 كان مسؤولان في القسم القنصلي السعودي بانكوك يقودان سيارة نحو مجمع سكني في العاصمة عندما تعرضا لهجوم من قبل مسلحين فقتلا، وفي نفس الوقت هاجم مسلح شقة زميل ثالث لهما وقتله بالرصاص. وبعد ذلك بأسابيع ذهب رجل الأعمال السعودي محمد الرويلي إلى بانكوك لتقصي ما حدث للمجوهرات المختفية، فتعرض للخطف واختفى تماما حتى اليوم، ويعتقد على نطاق واسع أنه قتل. ورغم تعدد النظريات حول المتورط باغتيال السعوديين، إلا أن كل الخيوط تودي إلى قضية المجوهرات والماسة الزرقاء. فبحسب مذكرة دبلوماسية يعود تاريخها إلى عام 2010 سربها موقع ويكيليكس، فإن مقتل الدبلوماسيين السعوديين الثلاث نفذه عناصر من حزب الله اللبناني كانوا يسعون وراء المجوهرات. لكن الرواية الأكثر مصداقية بالنسبة للمسؤولين السعوديين بأن مسؤولين تايلانديين كبار وقيادات رفيعة بشرطة تايلاند كانت وراء تزييف المجوهرات وسرقة الأصلية مرة أخرى، خاصة مع ظهور نساء مسؤولين تايلانديين ترتدين مجوهرات الأمير فيصل، ما أشعل أزمة دبلوماسية كبيرة أدت لتراجع عدد العمالة في تايلاند في السعودية وخسائر بملايين الدولارات لاقتصاد تايلاند المعتمد على تحويلات بقيمة مليارات الدولارات سنويا من العاملين في الخارج لأقاربهم في تايلاند. كما تراجع التمثيل الدبلوماسي لأقل مستوياته، فكان محمد سعيد خوجة الدبلوماسي السعودي أقل من قائم أعمال بتايلاند، لكن عمله الحقيقي كان الإشراف على التحقيقات، حتى أن الخوجة اتهم صراحة الشرطة التايلاندية بسرقة المجوهرات. وبعد معلومات قدمتها السعودية تم اتهام ضابط الشرطة المسؤول عن التحقيق في مقتل الدبلوماسيين، إضافة للتورط باختفاء رجل الأعمال السعودي. لكن سرعان ما تم إسقاط التهم عن الضابط صاحب النفوذ الكبير، ما حدا بالخوجة القول إن الشرطة في تايلاند أكبر من الحكومة. هنا أشعر أنني أحارب الشيطان. دفن الصندوق الأسود. لم تتوقف السعودية عن الضغط على حكومة تايلاند لفك لغز القضية، حينها اضطرت تايلاند للكشف عن تاجر المجوهرات التايلاندي
الذي زيف المجوهرات لصالح الضباط والمسؤولين التايلانديين. لكن مع حلول يوليو من عام 1994 اختفى ابن تاجر المجوهرات وزوجته ليتم العثور على جثتيهما في سيارة مرسيدس خارج بانكوك. وذكر تقرير الطب الشرعي أن الوفاة ناجمة عن حادث تصادم بين السيارة التي كان فيها وشاحنة كبيرة، قبل أن يتضح أن مسؤولي الشرطة المنوط بهم استعادة المجوهرات المفقودة استولوا عليها وتورطوا بعدها بجرائم عدة للتغطية على السرقة، بينها اغتصاب تاجر المجوهرات وقتل زوجته وابنه. كما انتهى الأمر بشالور كورتيس رئيس فرقة التحقيق في قضية السرقة إلى دخول السجن لمدة 20 عاما، رغم أن حكمه الأولي كان الإعدام قبل أن يخفض ل50 عاما، لكنه خرج قبل ذلك بكثير. الآن وبعد أكثر من 32 عاما على سرقة كريان كراي لمجوهرات الأمير فيصل، ما زالت قضية الماسة الزرقاء لغزا عصيا على الحل، فلم يستطع أحدنا الوصول إليها أو معرفة مكانها. كما أن كريان كراي لص الأمس وراهب اليوم يصر على أنه لم يتخيل أن يصل الأمر إلى هذه الدرجة، وبعد مغادرته السجن بعد حكم 5 سنوات خفضت إلى 2 عام، غير اسم العائلة لتجنب تعريض ابنه للإحراج. وفي مارس من عام 2016 قرر أن يصبح راهبا بوذيا ويتفرغ للعبادة، واختار كريان كراي اسما له كراهب يتم ترجمته إلى هو قوي كالماسة. وكان من بين من حضروا مراسم رهبنة كريان كراي شالور كورتيس قائد الشرطة التي تورط بسرقة المجوهرات والقتل لأجلها. وللمصادفة فإن قائد الشرطة هذا أيضا قرر هو الآخر أن يصبح راهبا، وكان كورتيس وكريان كراي هما فقط من سجنا بسبب قضية الماسة الزرقاء التي بقيت لغزا لم يفلح أحد بحله حتى اليوم، بعد أن تحولت العاصمة التايلاندية لأشبه بقبر لكل من يحاول البحث عن الحقيقة والكشف عن لصوص قضية الماسة الزرقاء.